حقه. تفضل. لا ما شفتش المقابله انت. لا شفتها كامله. لا ما شفتش المقابله. شفتها كامله. لا شفتها كامله. تتهم اللاعبين وانا ما عملوا شيء. عملوا ما عمل على الخروج، لكن ماذا حصل؟ لماذا شاهدنا هذا السيناريو لمنتخب تونس وخروجه من الدور الأول؟ والله ماذا حصل وأنه حصلت وصمة عار. أنا في آخر المقابلة حطوا ترتيب المجموعة. ربما ما تحسرتش عند نهاية المقابلة، وكنا حطوا الترتيب حسيت بوجيعة قوية. نقا جنوب افريقيا 5 ومالي 5 وجنوب افريقيا 4 وناميبيا 4 تونس 2. وجيعة تونس اللي مشيت 6 مرات لكأس العالم. تونس لعبت بتكتيك لا وجود له لا في السند لا في الهند. 3-2-1 3 مقابلات. هذا الترتيب المالي يوجع. في صدارة جنوب افريقيا يوجع. تأهلت مع تعادلها مع تونس، وناميبيا في المركز الثالث تأهلت كأفضل ثالث، وتونس يوجع في المركز الرابع والاخير. ترتيب يوجع. احنا اخر قسم. بس وصمة عار فضيحة. سمعت جلال القادري قال لك جينا وعملنا تحذيرات كبيرة وعملنا لكن شكون؟ احنا مو انتم. ماذا ولكن؟ بالطبع. انت يا فتحي تتكلم بصراحة ووضوح، ماذا ولكن؟ شو اللي سامحني خلينا نكلمك. فريق التونسي ريناه في 3 مقابلات. فريق الوطني التونسي 3 مقابلات على الميدان ما يوجعش المنافسين. اما الفريق الوطني التونسي وجع شعب كامل. كل مره نقول طحنا مع ناميبيا لا بالكشي، مع مالي هاي نقطه لا بالكشي، اليوم مع جنوب افريقيا 3 تهبلتونا بالامال والوعود و اليوم ما رينا شيء. سامحني ما ريناش القليب. مانيش نحكي على القليب، مش نحكي على الوطنيه، مش نحكي على حد شيء. ما عندنا شيء باش نربحوا. ناميبيا راهو ناميبيا، راهي جنوب افريقيا، راهي مالي، راهو على 4 يتعداو 3 من مجموعتنا، تعداو 3. كان احنا روحنا. راهو مش عادي والله. نقول لك وصمة عار شويه، لانه فعلا التونسي وقت اللي تشوف الترتيب وتشوف 3 تعداو اليوم 2 مقابلات. تبعني نعطيك صوره للمواطن التونسي اليوم 2 مقابلات شوفوا كلها اصفار 0-0-0-0. اما اصفار جنوب افريقيا واصفار ناميبيا واصفار مالي ايجابيه، وصفرنا احنا هكا صفر كبير. سمعت الريبورتاجات في البين سبورت قبل المقابله، تونس كامله امام التلفاز، تونس كامله خرجوا بدري من العمل نتاعهم، خرجوا بكري من الخدمه نتاعهم. بالاخير ليس اول منتخب يخرج من الدور لا عاد لا سامحني في كاس افريقيا اللي فاتت وفي كاس العالم اللي كل مره. شوف عندنا فريق تونسي فعلا. تعرف شنو قلت لكم انا؟ صندوق عجب، ولكن يخرج منه العجب الخايب. كل مره يدخلونا في الحسابات، ولا فما مره رتحونا رانا من المقابله الثانيه ترشحنا الا اذا كان عندها 20 سنه الحكايه وقتها مع روجيه لومان. يعني معناته اداء بلا شكل ولا لون. لا شيء، ما رينا شيء. وسامحني جلال القادري مع سي جلال تبخرت كل الامان. مع سي جلال عادي جدا، قال لك العقد وما حبش يقول استقاله او كذا، قال لك العقد عقد اهداف. ولكن سي جلال شكرا لك، انت خذيت الفريق. يعني كان تونس لم تحضر لكوت ديفوار. لا ما جاتش تونس. انا قلت لك كان شاركت في كاس اسيا خير. نحب انهي لانه فعلا متألم انت. مش متألم متحسر. شو متألم؟ نحكي على تونس. رانا نحكي على تونس، نحكي على كرة قدم التونسية، مانيش نحكي على سياسة عامة لا كرة قدم. راكم على ناميبيا خذت 4. اليوم نتفرج نبدلوا شوية ناميبيا ومالي. لا تديني لا نذيك 0-0. لا توجعني لا نوجعك، احنا متعدين. يعني خروج سبب حسرة للشعب التونسي. عندكش فكرة
والله لا عندك فكره يا ابو محمد، والله لا عندك فكره. صحيح. الشعب التونسي يموت على الكوره، مهبول كوره. حسره الشعب الجزائري يا ريت بالضبط، وربما اكثر حسره الشعب التونسي، على خاطر احنا مشينا بالامال، هزونا بالوعود، هزونا راهو تحذيرات استثنائيه. من اللي هزك في الوعود؟ اسمع تصريحات المدرب، تصريحات اللاعبين، ثم اللخبطه على مستوى الاتحاد التونسي. فما عادي بعد المقابله الاولى مع ناميبيا يعنوا انه اسمع المقابله الثانيه يا تفوز يا كذا يا اخر فرصه بعد اخر فرصه بعد اخر فرصه لكم الكل. اي الاتحاد التونسي هذايا مش اخر فرصه، فات فرصه، ما عادش عندنا فرصه. فما انتخابات في مارس يا ودي يجيبوا لنا ناس اخرين، دم جديد، كره تونسيه، والشعب التونسي يستاهل خير من اللي قاعدين نراو فيه. سؤال اخير اشرك الرواد، من يتحمل هذا الخروج من الدور الاول منتخب تونس؟ بطبيعه الحال الاتحاد التونسي لكره القدم، لانه عندنا بطوله كارثيه، الشعب التونسي طالب بمدرب اجنبي، لانه مع احترامي لجلال القادري ونحبه برشا، متربي ياسر ومتخلق ياسر كل حاجه بلا، ولكن تلك حدود الله. شوف الفضيحه مزدوجه. شوف كاس افريقيا الاخرى فضيحه، لا فضيحه يعني كلمه قاسيه يعني كتعبير. خلينا نعطيك صوره توا جاتني، ذكروا كاس افريقيا الاخيره كيف وقعت اقاله منذر الكبير وهو في الطائره. نعم. وهو في الطائره. الان من عوض منذر الكبير هو جلال القادري. وقعت اقالته، استقالته، انتهاء العقد، انتهت وهو في الكوت ديفوار. معناها اسمع، بربي علاش توصلونا من هكا بهالحسره. تو في بالهم كي مشى سي جلال القادري تو الشعب التونسي هذيك زعما الغضب، لا مش على جلال القادري، على منظومه كامله. عندنا بطوله تقتل بالضحك. خليني وانهي لانه هذا موضوع. احنا مخلينك ومغدرين الرواد لان تونس من خرجت. شوف، توجع الفريق التونسي، وجع الشعب التونسي، لكن مع الاسف ما وجعش المنافسين على الميدان. تفضل تريح. شكرا. تعقيب من تفضل. لا ما شفتش المقابله انت. لا شفتها كامله. لا ما شفتش المقابله. شفتها كامله. لا شفتها كامله. تتهم اللاعبين وانا ما عملوش. ما عملوش. لعبوا ما تلك حدود الله. صح. لا مش لا مش دول اللعيبه. لا مش دول اللعيبه. مقابله وديه، ما هيش وديه. لا وديه. لا اقل من الوديه. لا عاد. اقل من الوديه. صابر لا عاد. هات لي فرصه يا ولدي احكي اخرى يا عايش. يا فتحي 90 دقيقه. 90 دقيقه. انا ما نمسش من وطنيه لا اللاعبين ولا المدرب ولا غير. لا يا صابر، لعبوا اجراوا عملوا في الشوط الاول، لعبوا كذا ما يوجعوش منطقي. محاوله. هو راي صابر ان المباراه وديه. لا انت بتقول لي لعبوا، هات لي محاوله. هات لي محاوله في الشوط الاول. والكلمه تراجع فيها، كلمه اللي تقول لي ما نظنش كان عندهم حسره. لا ما نقبلش منك وانا تقول هكا. يا فتحي ملاعبيه تبكي وحاسين. يا فتحي تبقى تلك حدود الله، ما تقولش ما عندهمش حسره. بتخلي اللاعب تقول ما عندهمش حسره مش باين. طب اديني فرصه اتكلم. طيب عطى فرصه هو من حقه ان الكلمه هو انت شككت في اللاعب. تراجع فيها عايش. لانك تمس من الوطنيه. لا هو يقصد في الاداء. ما تاخدنيش في زاويه ثانيه يا فتحي. انت تاخدني، انا بتكلم على الرغبه والاصرار. هنا المغرب لو تتواصل هذه النتيجة سيكون هو الأول في المجموعة وزعيم المجموعة، رغم غياب المدرب نتاعو، رغم عقوبة المدرب نتاعو وليد الركراكي. ذكرت المدرب وذكرت أن الهدف مميز، فعلا هدف مميز صابر للشوط الاول. صحيح، الضغط انه يدخل بالقوه دي في اللعبه ديت في وسط 3 مدافعين وامامهم الحارس، ده بينم عن شخصيه يعني عندها رغبه كبيره جدا. الاهم بس في نتيجه المباراتين انه لو الامور انتهت على كده في المباراتين هيكون المنتخب المصري على موعد مع مواجهه مع جمهوريه الكونغو في دور ال 16 ان شاء الله. بين البلدان القليلة العربية مع مصر موريتانيا لتحمل العلم العربي. مشاري وش نقول للجمهور المغربي؟ ديما ما زال وديما مغرب. وسيروا يا اولاد. هذا الهدف صابر. شوف الهدف. ايه متابعة. ما شاء الله. متابعة من حكيم. كانت الخطورة هي تشكيل
أن الكرات تكون عرضية جانبية. شوف الرغبه وشوف الروح والاصرار انه يقتحم الكره ويسدد رغم انه في وسط 3 لعيبه. ده الفارق ما بينه وما بين ما حدث النهارده من المنتخب التونسي. الرغبه والاصرار دي هي اللي بتصنع الفارق لاي منتخب الحقيقه. نعم، سنعود لتونس لكن الهدف جميل وهذا ما يهم، وقد يكون انقاذ عبد الكريم لصاحبه الارض كوت ديفوار في مساله التاهل. انقاذ